جيني قالت نعم. ايه جتجي فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم القيامة جدا حتى تجلاني الخشي انقان ققبو جت فأخذت كربة من ماء إلى جنبي فجعلت أصب على رأسي آية أو على وجهه من الماء. قالت فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تجلت الشمس فخطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد ما من شيء لم أكن رأيته إلا قد رأيته في مقام هذا حتى الجنة والنار وإنه قد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور قريبا أو مثل فتنة المسيح الدجال لا أدري أي ذلك. قالت أسمعوا فيؤتى أحدكم فيقال ما علمك بهذا الرجل أكلنا نانجية فأما المؤمن أو الموقن لا أدري أي ذلك. قالت أسماء فيقول هو محمد هو رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فعجبنا وأطعنا 3 مرار فيقال له ثم قد كنا نعلم إنك لتؤمن به فنم صالحا. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أي ذلك. قالت أسماء فيقول لا أدري سمعت الناس يقول شيئا فقلت حدثنا بكر بن شيبة وأبو كريب قالت حدثنا أبو أسامة عن هشام آية عن هشام عن فاطمة عن أسماء قالت أتيت عائشة فإذا الناس قيام وإذا هي تصلي فقلت ما شأن الناس واقتص الحديث بنحو حديث ابن نمير عن أبو أسامة قوتنا أخبرنا يا ابن أخبرنا سفيان بن عيينة الزهري عن عروة قال لا تقل خسفت الشمس ولكن قل خسفت الشمس. أكن جي تقوم معنا كسفتي بخسفتي تقوم تيجوا مالي في جين جنين أما كان جينيتي خسفت جي مثلا خسفتين جيافي خسفتين أدولاب جتودي ما أدام تقوم جمانا. حدثنا يحيى بن ابي الحارثي حدثنا خالد بن الحارث حدثنا ابن جريج حدثني منصور بن عبد الرحمن عن امه صفيه بنت شيبه عن اسماء بنت ابي بكر انها قالت فزع النبي صلى الله عليه وسلم يوما قالت تعني يوم كسفت الشمس فاخذت ذراعا حتى ادرك بردائه ديا لا فور لا بغرته انغا وچون دقبنت وچون لا فوت جنيني فقام للنساء قياما طويلا لو ان انسانا اتى لما شعر أصلا تقول في هم بيخجت أن النبي صلى الله عليه وسلم ركع ما حدث أنه ركع من طول القيام. ليرين أبتر نركو جينا سوية تلالا أصلا تقول في لم يشعر خم بين نبي الركوع ما حدثنا سوية نبي الركوع جيد ليرين أبتر. وحدثني سيد بن يحيى الأموي حدثني أبي حدثنا ابن جريج بهذا الإسناد مثله وقال أيه باتي أبي لخدا ذاتي خالد بن وارث غدا وقال أبي غدا وقال قياما طويلا يقوم ثم يركع وزاد فجعلت أنظر إلى المرأة وزاد أبي ماس آية أنظر إلى المرأة أسن مني لا نرغب دولار سينيت وإلى الأخرى أما ثاني لا ليت هي أسقم مني أنا رفيان كم نفر راس قام فديت من دابدايا. وحدثني أحمد بن سعيد الدارمي حدثنا أبان حدثنا وهيب حدثنا مسرور عن أمه عن أسماء بنت أبي بكر قالت كسفت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ففزع فأقطع بدرع حتى أدرك بردائه. بعد ذلك قالت فقضيت حاجتي ثم جئت ودخلت المسجد فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقمت معه فأتى القيامة رأيتني أريد أن أجلس ثم التفت إلى المرأة الضعيفة فأقول هذه أضعف مني فأقوم فركع فأطال الركوع ثم رفع رأسه فأطال القيامة حتى لو أن رجلا جاء خيل إليه أنه لم يركع. حدثنا سويد بن سعيد حدثنا حفص بن ميسرة حدثني زيد بن سلمة عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس معه فقام قياما طويلا قدر نحو سورة البقرة ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم انصرف وقد انجلت الشمس فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لهيئته فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله. قالوا يا رسول الله رأيناك تناولت شيئا في مقامك هذا ثم رأيناك كففت فقال إني رأيت الجنة فتناولت منها أنقودا ولو أخذته لأكلت منهم. كففتا الكخلات تجيجو آية ولو أخذته لأكلت منه ما بقيت الدنيا ورأيت النار فلم أرك اليوم منظرا كففتا يوغان خدابت تجيجو harka kay khakana dhaabde harka khalaat yannun mata aya
فلم أرك اليوم منزلا قط ورأيت أكثر أهلها النساء قالوا بما يا رسول الله قال بكفرهن قيل يكفرن بالله قال بكفر الأشير وبكفر الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدار ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. وحدثنا محمد بن رافع حدثنا إسحاق يعني بن عيسى أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم في هذا الإسناد بمثله خير أنه قال ثم رأيناك تككعتا. أبدو بدي باب مالك جل خيسن خانيس ترسكوا غرتيغا زيدي خدبر جل خايا آية باب ذكر من قال انه ركع 8 ركعات في 4 سجدات. نما كان جيا حدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا اسماعيل بن ولية عن سفيان عن ابي بن طاووس عن ابن عباس قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين كسفت الشمس 8 ركعات في 4 سجدات وعن علي مثل ذلك. علي الراشد تابعي مثل ذلك سمانا خنايا. وحدثنا محمد بن مسنى وابو بكر بن خلاد كلاهما يا القطان قال ابن مسنى حدثنا يا عن سفيان قال حدثنا ابي بن طاووس عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم انه صلى في كسوف قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم سجد قال والاخرى مثلها. باب ذكر النداء قال عبد الله بصلاة المباس ركع لما فاز كانوا ماجي. باب ذكر النداء بصلاة الكسوف الصلاة جامعة. جليل اللبويا. حدثني محمد بن رافع حدثنا ابو النضر حدثنا ابو معاويه وهو شيبان النحوي عن يحيى نبي سلمة عبد الله بن عمرو بن العاص وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدربي اخبرنا يحيى بن سعد حدثنا معاويه بن سلمة بن يحيى بن ابي كثير قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن عن خبر عبد الله بن عمرو بن العاص انه قال لما انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي بالصلاه جامعه فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين في سجدة ثم قام فركع ركعتين في سجدة ثم جلي عن الشمس فقالت عائشة ما ركعت ركوعا قط ولا سجدت سجودا قط قال أطول منه. وحدثنا يا ابن يا أخبرنا شيء عن إسماعيل عن كيس بن أبي عازم عن أبي مسعود الأنصاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى يكشف ما بكم. وحدثنا عبيد الله بن معاذ الأنبري ويحيى بن أبي بن قال حدثنا معتمر عن إسماعيل عن كيس عن أبي مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الشمس والقمر ليس ينكسفان لموت احد من الناس ولكنهما آيتان من آيات الله فإذا رأيتموه فقوموا فصلوا. وحدثنا بكر بن شيبة حدثنا وكيع وابو اسامة بن نمير وحدثنا اسحاق بن ابراهيم اخبرنا جرير ووكيع وحدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان ومروان كلهم عن اسماعيل بهذا الاسناد. باتين كل يرى ذاتي متمر جلقايا. وفي حديث سفيان ووكيع انكسفت الشمس يوم مات ابراهيم فقال الناس انكسفت لموت ابراهيم. حدثنا ابو عامر الاشعري عبد الله بن براد ومحمد بن علاء قال حدثنا ابو سامة عن بريد عن ابي بردة عن ابي موسى قال خسفت الشمس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقام فزعا يخشى ان تكون الساعة حتى اتى المسجد فقام يصلي بأطول قيام وركوع وسجود ما رايته يفعل في صلاة قط ثم قال ان هذه الآية التي يرسل الله لا تكون لموت احد ولا لحياته ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره. وفي رواية من الأعلى كسفت الشمس وقال يخوف عباده. وحدثني عبيد الله بن عمر القواريري حدثنا بشر بن مفضل حدثنا الجريري عن أبي الأعلى أيام بن عمير عن عبد الرحمن بن سمرة قال بين انا ارمي باسهمي في ايات رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا انكسفت الشمس فنبذتهن وقلت لا انظرن ما يحدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم في انكساف الشمس اليوم فانتهيت اليه وهو رافع يده يدعو ويكبر ويحمد ويحلل حتى جلي عن الشمس فقرأ سورتين وركع ركعتين. وحدثنا بكر بن شيبة حدثنا عبد الله بن عبد الله عن الجريري عن ايام بن عمير عن عبد الرحمن بن سمرة وكان من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كنت ارتمي باسهم لي بالمدينه آياتي قيتك قدر بدون تي مدينه في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ كسفت الشمس فنبذتها فقلت والله لا انظرن الى ما حدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم في كسوف الشمس. قال فاتيت وهو قائم في الصلاة رافع يديه فجعل يسبح ويحمد ويهلل ويكبر ويدعو حتى اسر عنها. قال فلما حسر عنها قرأ سورتين وصلى ركعتين. حدثنا محمد بن مسنى حدثنا سالم بن نوح اخبرنا الجريري عن حيان بن عمير عن عبد الرحمن بن سمرة قال بين انا اترمى باسهم لي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ كسفت الشمس ثم ذكرنا وحديثهما. ذكر سالم بن نوح سنجلقا اما عبد الله لا في قتيان غوتن عبد الله لا في بشري
دراسة جريريت يا. وحدثني هارون بن سعيد الهلي حدثنا ابن وهب اخبرني عمرو بن الحارث ان عبد الرحمن بن القاسم حدث وانا بالقاسم بن محمد عن ابي القاسم بن محمد بن ابي بكر الصديق عن عبد الله بن عمر انه كان يخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال ان الشمس والقمر لا يخسفان لموت احد ولا لحياته ولكنهما آية من آيات الله فإذا رأيتموهما فصلوا. حدثنا بكر بن شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا مصعب وهو ابن المقدام حدثنا زايدة حدثنا زياد بن علاقة وفي رواية أبي بكر قال زياد بن علاقة سمعت المغيرة بن شعبة يقول كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتموهما فادعوا الله وصلوا حتى تنكشفا. كتاب الجنائز باب تلقين الموتى لا اله الا الله. حدثنا ابو كامل الجحدري ابو كامل الجحدري وفضيل بن حسين وعثمان بن ابي شيبه كلاهما عن بشر قال ابو كامل حدثنا بشر بن مفضل حدثنا عمارة بن خزية حدثنا يا ابن عمارة قال سمعت ابا سعيد الخدري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكنهم موتاكم لا اله الا الله. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردية حدثنا بكر بن ابي شيبة حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال جميعا بهذا الاسناد. أي باتي جميعني قوتن ذاتي بشي قدا وعمارة بن غزية قبار غدا. وحدثنا بكر وعثمان بن ابي شيبة وحدثني عمرو الناقد قالوا جميعا حدثنا ابو خالد الاحمر عن يزيد بن كيسان عن ابي حازم عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكن موتاكم لا اله الا الله وما يقال عند المصيبة. حدثنا يا ابن ايوب وقتيبة بن هجر جميعا عن اسماعيل بن جعفر قال ابن ايوب حدثنا اسماعيل اخبرني سعد بن سعيد عن عمر بن كثير عن عمر بن كثير بن افلعان بن سفينة عن ام سلمة انها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما امره الله إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وخلف لي خيرا منها إلا أخلف الله له خيرا منها. قالت فلما مات أبو سلمة قلت أي المسلمين خير من أبي سلمة أول بيت هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إني قلتها فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت أرسل إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم هاتف بن أبي بلتعة يخطبني له فقلت إن لي بنتا وأنا خيور أنا ما سنمين أفو سنتون جيني فقال أما ابنتها أمو انت لسيجيت فندعو الله ربي خد النجيت أن يغنيها عنها ربي بكت ياغر جنة وأدعو الله أما ربي كدايا أن يذهب بالخيرة نافاس ربي راوف جي ربي رانا فاجيت وحدثنا ابو بكر بن ابي شيبه حدثنا ابو اسامه عن سعد بن سعيد قال اخبرني عمر بن كثير بن افلاح قال سمعت ابن سفينة يحدث انه سمع ام سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا أجره الله في مصيبتي وأخلف له خيرا منها. قالت فلما توفي أبو سلمة قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا سعد بن سعيد أخبرني عمر يعني بن كثير عن ابن سفينة مولى أم سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثل حديث أبي أسامة وزاد باتي سيد بن سيد جلغايا زاد اسمه قرايا. فلما توفي أبو سلمة قلت من خير من أبي سلمة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم عزم الله لي ربي مرنوتنا خنيت فقلت لها قالت فتزوجت رسول الله صلى الله عليه وسلم نيجي أكسر ربي رسولنا خنيت باو ما يقال عند المريض والميت. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية إلى مشي شكيك عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أدرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. قالت فلما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إن أبا سلمة قد مات قال قولي اللهم اغفر لي وله وأعقبني منه عقبى حسنة. قالت فقلت فعاقبني الله من هو خير لي منه محمد صلى الله عليه وسلم. باب في إغماد الميت والدعاء له إذا حضر. حدثني زهير بن حرب حدثنا معاوية بن عامر وحدثنا ابو اسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن ابي كلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن ام سلمة قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابي سلمة وقد شق بصره فاغمده ثم قال ان الروح اذا قبض تبعه البصر فضج ناس من اهله فقال لا تدعوا على انفسكم الا بخير فان الملائكة يؤمنون على ما تقولون. ثم قال اللهم اغفر لابي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. وحدثنا محمد بن موسى القطان الواسطي حدثنا المثنى بن معاذ حدثنا ابي حدثنا عبيد الله بن الحسن حدثنا خالد الحذاء بهذا الاسناد وخير انه باتي عبيد الله ما سنقول درس خالد يا
واخلفه في تركته، وقال اللهم اوسع له في قبره ولم يكن افسح له وزاد. قال خالد الازاي ودعوة اخرى سابعة نسيتها. نين رام فديا باب في شخوص بصر الميت الغوغو اجنا من تدوي خيسا واند بماس يتبع نفسه. البوسا چلا رديم تنجچو. وحدثنا امام بن رافع حدثنا عبد الرزاق اخبرنا ابن جريج عن لا ابن يعقوب قال اخبرني ابي انه سمع ابا هريره يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الم تروا الانسان اذا مات شخص بصره؟ قالوا بلى قال فذلك حين يتبع بصره نفسه. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن الالاء بهذا الاسناد. باتي عبد العزيز قدا درس على باب البكاء على الميت. وحدثنا ابو بكر بن شيبة وابن نمير واسحاق بن ابراهيم كل من ابن عيينة قال ابن نمير حدثنا سفيان عن ابن ابي نجيح عن ابي عن عبيد بن عمير قالت ام سلمة لما مات ابو سلمة قلت قريب ان نبي ما جرو وفي ارض قربة يما اسبقو خيس جرا لأبكينه بكاء نيم بويان جيت بوينسا يتحدث عنه الراها صوم قدمو فكنت قد تهيأت للبكاء عليه. ربو يفين كرفايت إذا أقبلت امرأة من السعيد أقوزي غارر غندات تلتكس غرغلتيت تريد أن تسعدني نغرغارو على فيتون فاستقبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال تريدين أن تدخل الشيطان شيطان نكفيتا بيتا أخرجه الله منه مرتين من ربي شيطان أقول مرة باس فكففت عن البكاء فلم أبكي أكمتين إفقبين بوني يجد. حدثنا أبو كامل الجادري أقول من ربي شيطان الراباس تدرا قويا إسلام الناس يلوسات قويا لما فا قويا مسلمة الدنيا راقل وسات لا هنا آية. حدثنا ابو كامل الجهدري حدثنا عماد يعني بن زيد عن عاصم الاحول عن ابي عثمان النهدي عن اسامه بن زيد قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فارسلت اليه احدى بناته تدعوه وتخبره ان سيبا لها سبيا لها او ابنا لها في الموت، فقال للرسول ارجع اليها فاخبرها ان لله ما اخذ وله ما اتى وكل شيء عنده باجل مسمى فمرها فلتصبر ولا تحتسب. فعاد الرسول فقال انها قد اقسمت لتاتينها. قال فقام النبي صلى الله عليه وسلم وقام معه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وانطلقت معهم فرفع إليه السبي ونفسه تقعقع كأنها في شنة ففادت عيناه. قال له سعد ما هذا يا رسول الله؟ قال هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا ابو ديل حدثنا ابو بكر بن شيبة حدثنا ابو معاوية جميعا عن عاصم الاحول بهذا الاسناد غير ان حديث عماد اتم واطول. باتين جميعا يسني غير ان حديث عماد اتم من حديث شهر جتاني من حديث مغونا حديث مي واطول الردير هذا جيتو. حدثنا يونس بن عبد الله باتين جراره دبرتاتي باتين جميعا ذاتين ينيو أين رأى عن جميعين عاصم الأولي مي عاصم الأولي أما فرقة آية جد. حدثنا يونس بن عبد الله السدفي وعمر بن سواد الآمري قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد بن الحارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر قال اشتكى سعد بن عبادة شكوى له فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود فلما دخل عليه وجده في خشية فقال أقد قضى. قالوا لا يا رسول الله. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأى القوم بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا فقال لا تسمعون إن لله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا وأشار إلى لسانه أو يرحم. باب في عيادة المريض. وحدثنا محمد بن مسنى العنزي وحدثنا محمد بن جهدم حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن عمارة يعني ابن خزية عن سعيد بن حارث بن مهلا عن عبد الله بن عمر أنه قال كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من الأنصار فسلم عليه ثم أدبر الأنصاري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أخ الأنصار كيف أخي سعد بن عبادة؟ فقال صالح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يعوده منكم؟ فقام وقمنا معه ونحن 11 ما علينا نعال ولا خفاف ولا كلانس
ولا قوم نمشي في تلك السباق تجينا الرجاس كيس حتى جيناه فاستأخر قومه من حوله حتى دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين معه. باب في الصبر على المصيبة عند أول الصدمة. حدثنا محمد بن بشار العبدي حدثنا محمد يعني بن جعفر حدثنا شعبة عن ثابت قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبر عند الصدمة الأولى. حدثنا محمد بن مسنى حدثنا عثمان بن عمر أخبرنا شعبة عن ثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على امرأة تبكي على صبي لها فقال لها اتق الله واصبري فقالت وما تبالي بمصيبتي فلما ذهب قيل لها إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذها مثل الموت. وانك الدعاء سيك بدينا فأتت بابه فلم تجد على بابه بوابين فقالت يا رسول الله لم أعرفك فقال إن الصبر عند أول صدمة أو قال عند أول صدمة. وحدثنا يحيى بن أبي بالحارثي حدثنا خالد يعني من الحارثي وحدثنا عقبة بن مكرم عمي حدثنا عبد الملك بن عمرو وحدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي حدثنا عبد الصمد قالوا جميعا حدثنا شعبة بهذا الإسناد وحديث سمعنا. باتي نونتي جميعا يرخيا نحو حديث سمعنا بقصته وفي حديث عبد الصمد مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر باب الميت يعذب ببكاء أهله عليه. حدثنا بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن عمير جميعا عن ابن بشر قال أبو بكر حدثنا محمد بن بشر العبدي عن عبيد الله بن عمر قال حدثنا نافع عن عبد الله أن حفصة بكت على عمر فقال مهلا يا بني ألم تعلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت يعذب ببكاء أهله. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن سعيد بن مسيب عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب في قبره بما أنهى عليه. وحدثنا محمد بن مسنى حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن سعيد بن مسيب عن ابن عمر عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب في قبره بما أنهى عليه. وحدثنا علي بن وجر السادي حدثنا علي بن مسلم عن الأعمش عن أبي صالح عن ابن عمر قال لما طعن عمر أغمي عليه فسيح عليه فلما أفاق قال أما علمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت لا يعذب ببكاء الحي. حدثني علي بن هجر حدثنا علي بن مسلم عن شيباني عن أبي بردة نبي قال لما أصيب عمر جعل صهيب يقول أخاه فقال له عمر يا صهيب أما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت لا يعذب ببكاء الحي. وحدثنا علي بن هجر أخبرنا شعيب بن صفوان أبو يحيى حدثنا أبو يحيى عن عبد الملك بن عمير عن أبي بردة بن أبي موسى نبي موسى قال لما أصيب عمر أقبل شعيب من منزله حتى دخل على عمر فقام بحياله يبكي فقال عمر على ما تبكي علي تبكي قال إي والله لعليك أبكي يا أمير المؤمنين. قال والله لقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يبكي عليه يعذب. قال فذكرت ذلك لموسى بن طلحة فقال كانت عائشة تقول إنما كان أولئك اليهود. ربي كتاسو يهود يتي